Okay ما في مشكلة، هنا في زر نفعله. اوه okay. Oh my God. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بندر وبندريتا رجعت لكم مقطع جديد. في هذا الفيديو راح نكمل Luigi Mansion 3. الحمد لله ان الجزء الاول عجبكم مرة، ما شاء الله وصل فوق 100,000 like، الكل مبسوط والتعليقات حلوة مرة، فعشان كذا قررت اني اسويها سلسلة. راح احاول اني اخلصها بسرعة ان شاء الله، ان شاء الله اننا ما نطول فيها مرة. ما ابغى اطول عليكم، متحمس جدا جدا. لا تنسون ال like وخلوكم كذا تعليقاتكم رهيبة. يلا خلونا نكمل. يلا الدور الثالث، ها مكتوب hotel shops، يعني سوق ال، اي ضاعت الكلمة، اي الفندق. Okay واخيرا تذكرتها. Okay بسم الله. شوفوا كيف والله مسكين يا جماعة. هنا ايش في؟ مقفل. Okay احتاج مفتاح. يلا يلا. هي سمعت صوت هذا، لا ندخل احنا حق الرجال الهم. هي هذا هنا ذهبي، شكله المفتاح هنا ولا؟ والله شكله. اوه okay فلوس فلوس. اوه دقيقة دقيقة هنا. Okay بعدين ايوه. لقد وجدت المدخل لحمام النساء. يا جماعة المراية شوفوا فيها حاجة مي موجودة في الأرض، استهبال. أيوة يا سلام. Okay حلو حلو، هذا المفتاحات. Okay تمام، يلا نروح نفتح الباب. اي اصبر. Okay وهو يلا يا سلام. Okay خلاص ما يحتاج skip. يلا يلا. ايوه ايش فيه؟ ايش؟ Oh my God، ايش ذا؟ شرطي. والعب. اوه عنده حق مصعد. Okay شكل هذا اللي راح نواجهه، ها؟ لا إيه هو يخاف برضه. والله nice كرشة، والله nice. الله الله. اي ايش؟ هو خايف مرة. لا. ما في، لا يوجد شيء. اوه اوه okay طاح مفتاح منه. يلا يلا نروح ناخذه سريع. الله يستر بس، الله يستر. هنا اقدر اخلي كويجي يدخل صح؟ ايوه. Okay هذا الفلوس، هذا الفلوس، انا عارف انه هنا مليان فلوس. لا لازم مفتاح. المفتاح اخذه واجي افتح الخزنة. Okay والله فلوس وذهب وكل شيء هنا. يلا يلا نروح للمفتاح. ايوه هذا المفتاح. Yes okay. Got it. ريال من جدك. يا سلام. خلاص طيب nice. يلا. مفتاح ثاني. Okay. ايه شبح. ما ينفجع كويجي. لن ينفجع. لا لا ياخذ، لا ياخذ، الحق الحق الحق. اوه قفل على كويجي، لازم اني احارب. ترى كويجي مرة health ه قليل. ابلع. ايوه okay، ولكن لا عليكم، كويجي سوف يخبزه خبزه. Oh my God. Okay لازم انتبه، لازم انتبه يا شباب. ابلع. ايوه تعال تعال، اشفطه اشفطه. لا راح، لقد هرب يا رجال. مو عندي، ها مو عندي. تعال ابلع قوية، تعال يلا يلا. ايوه okay، واشفط الثاني. يا سلام وربي جلد كويجي ولا كويجي خبز ما في. يا سلام. هاي هنا في جوهرة يا جماعة. لا كان يمديني يا جماعة، يا جماعة كان يمديني اكسر اخبط بالجن هنا واخذ الجوهرة، بس ما عليه والله قهر. دقيقة ممكن في حل. ما في مشكلة، في حل لكل مشكلة حل. ثنين خالد ابلع. Okay يلا رجعنا. تعال تعال مع بوي، خذوا المفتاح يلا. هذا المفتاح على شكله قلب، يعني هنا المحل الثاني هذا قلب. لا هذا مو قلب. Okay اذا الباب هو اللي قلب، صح؟ ولا؟ لا، هذا نجمة. يا جماعة خلونا نشوف تحت. هذا مو قلب، اذا هذا هو القلب. Okay حلو، يلا my boy. Okay هذا محل ملابس شباب، جلابيات مدري. يلا حيطلع معاه جني ولا لا ذي المرة؟ اوه okay nice. ايوه تمام. لا واحد ماسكه الكلب، والله اني توقعت. ها ها ليش هنا؟ اي فينه؟ Okay ما في مشكلة، هنا في زر نفعله. اوه okay. Oh my God، خذ. لا لا ايش؟ لا خلي الفلوس. ايش؟ يا كلب! Oh my God! لا please. ايش؟ يا جماعة دقيقة، اشفط لك، اخ، اشفط لك واحد. اصبروا اصبروا اصبروا. ابلع. ايوه ايوه شفطتهم كلهم، اصلي اصلي. Yes شفطتهم شفطتهم. اول حاجة الفلوس بعدين ندفع. يلا okay nice. الحين لازم نطلع فوق. Okay شكله في النهاية عشان بس نوصل ل okay ايش هذا مدير؟ ايش هذا؟ ها؟ بسم الله الرحمن. Okay ها؟ ما ينفع. ايش طيب اسوي؟ اوه okay nice nice nice. دحين تشفطهم كلهم. ايوه تعال تعال تعالوا. سوي لي التخفي انت وجهك. يلا okay الحين يطلع لي مفتاح، اتوقع باقي زيادة واحد بعدين ايوه باقي هذا بس، وبعدها النجمة. ايش؟ بسم الله. ايش؟ Okay حلوة حلوة النظارة، حلوة جدا. تعال تعال اوريك انا، معايا لك مكان. الكلب النظارة تعكس. دقيقة دقيقة، طيب دقيقة، طيب وايش اسوي؟ Okay okay اشفط النظارة اول شيء. ايوه okay نظارة شمسية. ها؟ خذ لك خذ لك وخذ لك وخذ لك، يلا bye. Okay طلعوا العيال، العيال يا شباب. ها ايوه شفطت النونو خلاص. ايوه يلا يلا bye يلا bye يلا يلا خلاص easy. ايش بسم الله. لويجي خايف. طيب انزل عادي، ايش المشكلة؟ تفعل، ما يخوف ترى. بس هذا كيف راح ادخل هنا؟ Okay ايوه خلك خلك. Okay الاثنين الاثنين. يا سلام، الله الله صح اصلي. يا سلام خلاص لويجي دحين يدخل. يلا nice. اوه شوفوا العلاقين يا جماعة، بسم الله. بسرعة. ياه okay تمام. يلا يلا دحين يعطيني النجمة، وبعدها شكله اواجه ذاك الحارس. Okay oh my God nice nice حلو. ايوه ايش؟ ها ايش؟ يا كلب لا لويجي my boy. تبا لك ايها الجني، سوف ادعسك وانتقم لك لويجي. هاي الكلب خربه. هاي ايش في؟ لا الكلب شوفوا كيف ورع ورع انت. وا يستهبل على راسي جالس. طيب طيب ايش اسوي؟ Oh my God hey وحش الدرج. ايش ذا؟ ايش ذا الراس؟ Okay بسم الله. طيب طيب دقيقة دقيقة، يمدينا اعمي ولا لا؟ الان. اوه nice nice nice. دقيقة دقيقة لا لا. Okay ايه من ورا شكله ينشفط. ايوه ايوه ابلع ابلع. Okay ايوه nice. يا كلب يا كلب. Okay اصبر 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 اصبر. اخ يدمج الكلب 40 يا جماعة. Oh my God نسيت انه تسوي له ذي الاضاءة، معليش يا جماعة. Okay واعطيه يلا come on boy. Come on boy، come on boy، يلا بس يلا يلا يلا، easy. Okay رجع الدرج تمام، هذا اهم شيء. يلا هنا. هذاك رهيب شكله يا جماعة الدب. ما الذي؟ ايوه، what's up boy، المكتب حقه. والله لو تعطيني الزر ترى عادي، ما ابغى اي حاجة منك يا خواف. ايش اسوي؟ طيب يا خواف ذا. ايش حصلت؟ مسدس. Okay والله nice، والله شقلباتك nice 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 nice. تعال. صح النظارة اول شيء تنشفر. صح صح. لا لا المويه المويه كل يا جماعة مسدس ومويه ترى يأثر على جويجي. ها ايوه okay، تعالوا من ورا هنا، تعال يلا يلا يلا. والله health ه كثير يا جماعة. ابلع وابلع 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 ورميه في كل مكان. ايوه اختفى اختفى. هذاك بس، يلا يلا ابلع. تعال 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 تعال. ما تبغى تعطيني الزر، ما تبغى تعطيني الزر الخبيث ترى. ايوه خلاص خلاص خلاص. يلا يلا ابلع بس ابلع. اشرب يجي ولا يا سلام. الله جويجي انت اسطورة. الدور الثاني. Okay يلا. هي نايم نايم. ايوه okay. I did it! يلا. يا جماعة احس هذه الخزنة فيها حاجة، ما ادري ليش، عندي احساس، عندي احساس، وانا احساسي دائما صحيح، لان فيها 10 ريال، فيها سبيكة ذهب. كيف اخذ سبيكة الذهب؟ اي ماني قادر اخذها، لا تستهبل على راسي ترى. جماعة راح انجلط، ماني قادر اخذها هذه. ليش ماني قادر اخذها؟ والله راح انجلط يا جماعة، راح انجلط، بس يلا ما عليه. ماني قادر اشفطها، انا قد سويت هذا صح؟ اي هات هات ريال، هات في ايدك، ما تدري في ايش في ايدك. طيب يلا الى الدور الثاني. ايوه. بعدين نبغى نطلع الاماكن اللي مرة فوق. يلا سلام. Oh yeah. Okay هذا الدور الثاني، ايش عندنا يا جماعة؟ انا الكلب يا اخي، انا جيت الدور الثاني، ايش الفائدة منه؟ قد جيته انا. طيب ادخل هنا يعني؟ خلنا ابعد ذي دقيقة. ايوه يا سلام، easy. ادخل يلا. اوه اذكر هذا الاشياء اللي مكسرة كان مغطية علي في الحلقة اللي قبل عند الشغالة. طيب جبنة، إيه، لا لا خلي الجبنة معفنة شكلها، الله يهديك بس. دقيقة هنا في باب نشيك عليه. Okay اي جن يلعبون بلياردو ولا ايه؟ Oh my God. اي ايش فيه؟ دقيقة دقيقة اشوف عند ال ممكن هنا يكشف لي، ها جالس يكشف لي حاجة. دقيقة ايوه. اوه العاب، يلا يلا لعبنا يلا. الله الله بندر يسددها كلها مرة واحدة، يا الله. ايوه okay back. الله الله easy win. ايه محمد ايش ذا؟ يلا يلا خرجنا من هنا. يلا يلا جايك الكلب جايك. هاي ذا مكتب، والله شكله مكان فاخر هذا. اوه مطعم، شوف الخبز باقي حار. يلا واحد ما في مشكلة. وربي شفط الاكل، شفط شفط على طول. الصامولي اشفطه، يلا شيل ما في مشكلة، اشفط لك ذا الصامولي كله. اوه لا okay ما شاء الله. ايوه التجسس اصلي اصلي لويجي. You are dead. ايش؟ نادوا اصحابهم. اوه هي ذول كثير. Okay. Wow تستهبل، كيف راح اقتلهم؟ Oh my God وربي كثير. ايوه okay بسم الله، ما في الا اني اضرب كذا ها فيهم. ايوه ايوه okay حلو حلو حلو، يلا يلا كمل كمل كمل. ليفك ليفك ليفك. اخ اخ، خذ لك وتعال يلا. لا يضربني. Okay يهو، ايوه ابلع ابلع وابلع وابلع. Okay ايوه ايوه اسفط لك اثنين. Okay يا سلام، الله يقلع ذا ابو سمك. يا سمكة تعال سمكة انت يا فلة، ابلع ها انت واصحابك، ابلع ابلع ابلع. ايوه okay كذا، ادب انا ادب انا ادب انا ادب. يلا باقي واحد، خبز الثاني. يا سلام easy easy. شوط شوط دخل. ما في والله، لا اخذ صابوني حقكم كله. هات هات، باقي واحد. اي okay خلاص. ايه في واحد حرق الاكل. ايه واه، ما اقدر ما اقدر ادخل، لازم اطفي البشا كله. اوه اشفط الدخان، nice. هي جويجي اقدر استفيد منه، يجي هنا صح؟ ما يتاثر بالدخان والله الا يا رب. Okay يقول لك لازم اننا نشتغل سوا، نشفط الاثنين سوا. Okay okay ايوه يا سلام. What's up boy، what's up، nice طبخ. لا السمكة. اي هذا شكله قوي يا جماعة والله، عصب. Oh my God ليش ليش؟ ايه ما في والله. 350، أوه، 350. دقيقة دقيقة ابلع. ايوه اوه يغطي، لازم نشفط اول شيء الطاقة. سمك سمك، دقيقة دقيقة. اوه يا كلب جويجي يا كلب، لا جويجي. دقيقة دقيقة، خذ السمكة حقه، ممكن تفيدني السمكة حقه. اوه nice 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 nice. Okay يلا يلا عمي، لا لا ياخذ، لا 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 ابلع. ايوه okay وابلع لك وتعال تعال نسوي لك طبيخ. خذ لك يلا يلا يا الذويق انت يا ما ادري ايش، بس انه راح يندعس ما دام فهمنا ال concept خلاص ما عليكم. تعال جيب سمكة جيب سمكة يلا. ايه ليش تضرب نفسك؟ ايوه okay يا سلام وابلع. ايوه خذ وتعال. عارف ايش راح اسوي فيك؟ لا يا جماعة انا اخبز بك في المقادير حقك، ها؟ المقادير حقك هذه اخبز بك فيها انا، ما عندي. وهات السمكة الثانية يلا خليه يطلع. ايوه لا السمك، ايوه لا السمكة يا جماعة. ايوه يا سلام والله. Okay لا يا جماعة يرمي سمك كثير، لازم نختار. ايوه okay خذ. اتوقع احتاج بعد هذه. لا تعال. ايوه ما ادري احتاج واحدة زيادة ولا لا، ما يحتاج. يلا يلا بس يلا يلا شوطوا شوطوا. ايوه اصلي. اوه سمك طلع. هي حيعطيني مصعد زيادة. اوه اصلي اصلي حق زر زيادة. يلا يلا طيب خذ هذا. Okay اي في فار. لا لا ليه يروح؟ يا كلب ورا ورا تعال تعال. لا والله نلحق سريع سريع سريع. يلا نلحقه نلحقه بسرعة بسرعة. Okay فين راح؟ فين؟ ايوه هذا هذا. والله لو ما تجي ترى راح اشفطك اشفط. ما جاء ما طلع يا جماعة ما طلع. والله المفروض جبنة، نلهيه بجبنة المفروض. ايوه تبغى جبنة؟ تعال اطلع. دقيقة خلونا نبعد عنه. ايوه ايوه والله والله حركته صح. تعال تعال تعال. لا. Okay okay اصبر. اوه عرفت هذه المرة، هذه الحركة اسميها الاستقبال. تروح كذا وتجي من ورا. والله استهبال، والله استهبال ذا. عارف ايش اللي اقدر اعمي؟ اوه nice اصلي. ابلع. يلا الدور كم؟ الدور الرابع. Okay يا تستهبل، تستهبل. Oh my God. يا ليلى يا لويجي امسك انت زي الناس، ما تسأل توحة تراك. طيب فين دحين راح القاه؟ ايوه هنا، هنا في، ايوه okay. طيب اوريك، اوريك، نتفاهم نتفاهم. طيب ما في مشكلة. يلا ادخل هنا. Okay اشوفه اشوفه. ها okay كذا ايش اسوي طيب؟ ايوه. Oh my God والله في جني والله، وانا من اول حسيت، والله اني حسيت يا جماعة. Oh my God طلعوا كثير. لا تخوفني، لا تخوف. Okay يا كلبي يا جماعة، ايش ذا جني البلياردو؟ Okay في البلياردو العيال، ها؟ Okay شفتك شفتك، تعال تعال. ايوه okay اشوف. لا ياهو. ايوه okay. يا كلب. ايوه ايوه يا سلام. يلا يلا، ما يفك ما يفك ما يفك ذي المرة، ما يفك ما يفك ذي المرة، ما يفك. خلاص خلاص بس يلا يلا بس يلا. باقي خوي الثاني باقي. ادري ادري انك هنا، ادري. اطلع اطلع اطلع. ايوه تعال تعال. لا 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 ما يفك ما يفك. يا سلام يا سلام. جيبوا لي الفار دحين ادعس دعس، جيبوا لي. تحسبون نسيت ها؟ ترون انا اعرف اشم الفلوس. ادري ان هنا في واحد فوق، ها؟ ادري ادري انه فوق. جيب. ايش نسوي بالفار؟ كيف اطلع؟ ها تعال يلا بسم الله. ايوه والله يا اخي لا يهرب يا اخي لا يهرب. اوه في فلوس. Okay عادي عادي خلينا ناخذ الفلوس. يا سلام. Okay خلاص يلا. هاي تعال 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 تعال. هذه المرة راح هنا بس. ايوه اي بس فين؟ دقيقة فين فين ادخل اي مكان؟ باب فيه. يلا نجرب هنا. لا ما اتوقع والله في حاجة. كله فاضي صح؟ لا هذا مقفل. Okay سوي كذا. ايوه حلو. يلا جويجي جويجي يلا. شوف شغلك يا اسطورة. ايوه okay. اسمع صوته هنا يا جماعة. راح نفتح الباب easy وبسم الله. ما شاء الله ما شاء الله. ايوه okay. ايه فين فين؟ ايوه شفت والله اني سحبته. واي الحظ والله انه اعتراف موحى. هذا اللي هو قلنا احنا الدور الرابع. ها nice. Okay Got it. Got it. ايش هنا؟ اي اوه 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 الحمامة اي تستهبل راحت علي. طيب خلاص خلاص خلينا نروح للمزرعة. يلا الدور الرابع. Oh yeah. Oh yeah الدور الرابع. يقول لك قبل ما اروح الدور الرابع الدكتور يبغاني. يلا يلا خلينا نروح نشوف ايش معاه. سكي سكو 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 فينك؟ ها ايش تبغى؟ يلا ايش حيعطيني حاجة؟ ايه خرب لك ال PC. Okay shopping shopping نقدر نشتري اشياء شكله. ها nice. اوه ايه يقول لك عشان الافتتاح حق المتجر راح يعطيني عظمة ذهبية مجانا، يعني هذه العظمة زي ال health او حاجة زي كذا. يلا جيب مجانا من السكي سكي سكو سكو. يلا نطلع ونكمل طريقنا. هاي ايش في؟ بسم الله. هاي فجعني، الله يقلع ذا الوجه. يا جماعة لما تهز اليد يقول لك إن في وحشة قريب هنا. يلا يلا خلونا الآن نتوجه للدور الرابع، ها؟ يلا. طيب ايش هنا؟ Okay كالعادة الرعب. اسمع موسيقى، والله موسيقى هادئة يا جماعة. تسمعون ايش فيه؟ Okay يا جماعة. استنى استنى. هاي. Okay سوي كذا. والله اني احتراف والله. Okay دمجت. ابلع يا الله يا رب. والله nice الحركة صراحة يا وحش، بس انه ابلع. يلا يعني انت هذه شغلتك، بس هذه شغلتك، ها؟ هذه شغلتك يا فلة. فلة دحين، ها؟ خلونا ندخل الباب ذا نشوف. احس انه مقفل. Yep لا مفتوح. Okay wow تود يا جماعة، شوف تود في لوحة. Okay سوف انقذك. Oh my God. يلا يلا. Okay ايوه ها. Oh my God wow. لا اعزف، كمل عزف. ايوه يا سلام يا اوه. الله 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 يا لويجي، لا ارجع. لا لا اوف. Okay هي لا تقول لي راح يحاربني بالموسيقى، لا كذا كثير يا جماعة. ايش اسوي؟ Wow بالكراسي يقطع شكلك. لا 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 اصبر اصبر. لا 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 دمجني دمجني لا. Okay يهو حتى متى؟ Wow كلها تستهبل تستهبل. لا okay خلص العزف. Okay والله صراحة معزوفة جميلة، هنيك صراحة. الله يا سلام يا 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 يا، يا. تعالوا دحين اصفقكم، خلى الرقص ينفع. Okay معاه نظارة. طيب النظارة هذه حق الاغنياء تعرفونها، حق الحفلات. ابلع تعال، ايوه خلينا نصفق ذا وبعدين الثاني. ها يا سلام يا عيني، وابلع وخذ لك. Wow طلع كثير. Come on man. ايوه اي جالس يسرع الموسيقى يا جماعة. ايوه يا سلام، الصوت الثاني. يلا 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 ايوه يا سلام. ايوه اوه اصلي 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 اصلي. لا اضرب اضرب اضرب. يلا يا سلام يا سلام يا عيني يا عيني يا عيني. ايه يلا بس يلا، خلى الرقص ينفعك. تعال لي تعال، انزل لي انزل لي 1 في 1. والله عصب. Oh my God بسم الله الرحمن. اي ايش ذا؟ الندم الندم يا جماعة. لا اي اي oh my God كيف هزموا ذا؟ اصبر اصبر انتظر. ايوه اخ wow ربي يدمج مرة. دقيقة اعمي اعمي. ايوه ايوه اسحب اسحب. لا okay اصبر اصبر اصبر، خذ لك قلب. Wow ربي هنا كان في قلب. عليه عليه yes yes. Okay yes yes. ايوه يا سلام. يلا ابلع يلا اصلي اصلي. Okay ها فينه فينه دحين فينه؟ ليه يرجع ليه؟ يا اخي damage ه كلب عالي. خذ ايوه ايوه وربي 450 كثير. Wow ما انا قادر. لا please please please. يا سلام يا سلام. Okay okay خذ القلب سريع. ليه يرجع البيانو؟ Okay رجع البيانو. شكرا راح نسويها كثير. اوه اوه okay لا لا ابعد. ايوه لا والله اني سويتها. لا مو كويجي. وي وي استغفر الله العظيم من ذا ال boss. ابلع. Okay حلو يا سلام يا سلام. Oh my God احس اني راح اموت يا جماعه والله صعب. ايوه ايوه ايه سريع. والله شوفوا health ي كام. لا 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 لا. تعال تعال. ايوه خذها خذ خذ يلا. باقي له 170، باقي له 170. والله صراحة nice، بس مو بالواحدة ثانية. كمان ابلع. Yes okay يلا يلا حلو. يا رب يا رب انها اخر مرة، يا رب يا رب. لويجي ميت خوف. ها فين؟ ايوه okay سلام. حلو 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 حلو. يا سلام يا سلام يا عيني. يلا باقي له واحدة، باقي له واحدة يا جماعة، باقي له واحدة. لا ايوه ابلع. يلا يلا يمديك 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 ان شاء الله يمديك. اصلي جلدت اصلي اصلي. حلو الحركة اللي بالاخير. خلينا ناخذ الزر وننقذ تود دحين. يلا يا سلام. الدور السادس. برافو تود my boy، اتمنى انك بخير. شكله هذا حتى مو تود الاساسي، واحد من اخوانه شكله. الا والله تود my boy، كيفك؟ يا اخي راسك الدائري نفسه شو فطر. Okay يلا يلا تعال تود معايا، اوصلك عند البروفيسور، عنده الوضع امان. ايوه يلا تود bye. يلا ها في واحد يراقب، انها رقصة الكيكة تراقبني جالسة معصبة. ارسل النوم ولا بس يطلعون يعني. اوه معاه بسة. يلا يا شباب نحط الان الزر للدور السادس. وشباب راح اوقف هنا، اتمنى انكم استمتعتم. ان شاء الله اننا نكمل في الحلقة الجاية. اهم حاجة انكم بس مبسوطين، ويعني دعمكم يعني تعرفون انتم، ما يحتاج اقول لكم. Okay خلاص، لا تنسوا تقيمون المقطع وتعطوني like، ونشوفكم على خير. في امان الله، السلام عليكم.